دم 200 جنيه عاديه. راح احرق دم الواد اوفا واقول له انا خدت 200 جنيه عشان اتحرق دمه. ما انا مش قليل، انا بقيت غني دلوقتي. يا دي يا اوفا انا لميت 200 جنيه عاديه. 200 جنيه ده انت غلبان قوي يا بكتيريا، انا لامم 1000 جنيه. جنيه يا ابن اللذينه، جبتهم منين دول؟ انا اروح لجوجو. هي ممكن اذلها عشان هي صغيره وممكن يدوها خمسات. روح لجوجو. ها يا جوسي، انا لميت 200 جنيه عاديه وانت لا. 200 جنيه ده انت عبيط. ده انا لما 1000 ونص. خد يا هتبقى 40. يا عم ده يعني جوسي تاخد 1000 ونص، يوسف ياخد 1000 جنيه وانا 200 جنيه بس. والله لو هاخد فلوس من ابويا. والله هاخد من ابويا فلوس. يعني اشمعنى هم معاهم فلوس وانا لا؟ يا بابا عايز ايه يا بكتيريا؟ يا بابا انا عايز فلوس يا بابا عشان كل عيال معاها فلوس اكتر مني عاديه. فلوس؟ الفلوس ايه؟ يلا هادي يا ابن الكلب من هنا يا بابا. يا بابا تبن والله لو اوريهم. انا لازم اسرق منهم الفلوس. ما مش بكتيريا اللي بقى معاه 200 جنيه بس، لا انا هاخد منهم الفلوس. هسرقه. ماشي يا اسطى. خد يا حرامي. كده بقى معايا 1200 جنيه، 1000 بتاع اوفا وال200 بتاعتي. اخد بقى 1000 ونص بتاع جوسي واطلع اجري بقى. اهرب اسافر بره. يلا. ايه ده؟ يا حرامي تعالى يا ابن الكلب. كده بقى معايا فلوس كتيره. انا ههرب بقى بره البلد، اطلع اسكندريه.